كلمة رادس جاية من radeau، بطاح. رادس كان فيها الخير الكل. توا خويا باش نحكي لك، انت هاك تمشي للبحر زفت. هو مش تغير في رادس برك، هي البلاد كلها تغيرت، كما العالم كله تغير، برشا حاجات ما عادتش كما كانت. لهنا اغلبية السكان الاصليين مشاو على رواحهم، والكاري رزق ماهوش رزقي، رزق اكثر من رزق البليك. قبل كانت عباد تشوف ولاد صغار تلعب تكور وين تحب هي وما يخافش واحد على صغار وما فما حد شيء. توا حاشاك الكلاب بركة هاك تشوف بعينيك، الوسخ هاك ترى بعينيك، معناها واحد ولا خايف حتى على صغاره، معناها كيفاش معناها اللي تعيش في الوسخ؟ السكان شكون؟ قاعدين تلوج على الخدمة. لوجنا وما لقيناش. ندوروا على ولاد الحلال، ندوروا لمتوا في حق شوي كتب برك. وانا باش نعمل كان راه ولدي ماهوش يقرا ولا راه ولدي جاي عارف باش نعمل في الوقت هذاك؟ هذا نحط روحي حتى الخطر، نعرض روحي حتى الخطر، مش لمدة بلاستيك. تصور انا بنتي باك تصبح بواق. حتى الشهرية مانيش ناخذ فيها. 12 سنة نخدم هنا. حتى واحد ما متلفت لي. حسرة على رادسه. ليه ما نقولوش حاجة على البلاد الكل؟ كل واحد عنده الحق. لو انت توفي في الميزان. الله اعلم.